السلام عليكم اخواتي الطلبه. في هذا الفيديو اللي هو التروزيام فيديو في بروميير بارتي ديكيليبر شيميك غادي نهضر على لوا دو ديبلاسمون ديكيليبر. في هاد لا لوا كاينين بزاف ديال لي زانفلونس اللي كيأثروا ليا على لو ديبلاسمون ديكيليبر، من بينهم انفلونس ديال لا تمبيراتور. على ليكيليبر عندي دلتا جي ايتيكال ا زيرو، لونطالبي ليبر ايتيكال ا زيرو. علاش؟ حيت ليطا فينال ايتيكال ليطا انيسيال. امبليك دلتا جي ستوندار بلس ار تي إلين ديال كابي كتساوي ليا زيرو. إلي اللي هي غادي تعطيني إلين ديال كابي كتساوي ليا موان ديال لا جي ستوندار سور ار تي. امبليك غادي ندخل تيريفي. إلا دخلت تي سور تي دو تي ديال إلين دي كابي كيساوي ليا هي موان دي سور تي دو تي ديال لا جي ستوندار سور ار تي. علاش بالضبط انا دخلت تيريفي تي دو تي؟ علاش؟ حيت عندي كابي متعلقه بلا تمبيراتور، دونك الا بغيت ندرس لا فاريابل ديال كابي غادي ندرسو ب لا فاريابل ديال لا تمبيراتور. كتساوي ليا ان سور موان زان سور ار دي سور تي دو تي ديال دلتا جي ستوندار سور تي. عندي انا ار كونستونت خرجتها. غادي نشوف شحال كيساوي ليا دي سور تي دو تي ديال دلتا جي ستوندار، اللي هي كتعطي ليا دلتا جي ستوندار ديال دي سور تي دو تي دان سور تي بلس ان سور تي ديريفي ديال دلتا جي ستوندار. عندي ديريفي ديال ان سور تي كيساوي ليا موان ان تي سور تي كاري. عندي ديريفي ديال لا جي ستوندار ا بي كونستونت كتساوي ليا موان دلتا اس. دونك داكشي علاش لقيت دلتا جي موان دلتا جي ستوندار سور تي كاري موان دلتا اس سور تي. عندي دلتا اش ستوندار كتساوي ليا دلتا جي بلس تي دلتا جي ستوندار بلس تي دلتا اس ستوندار. داكشي علاش لقيت في لا ريزولطا فينال موان دلتا جي دلتا اش ستوندار سور تي كاري. فينالمون دي سور تي دو تي ديال إلين دي كابي كتساوي ليا دلتا اش ستوندار سور ار تي. هادي هي لا غولاسيون ديال فان توف. Remarque, l'équation de Van Hoff peut être intégrée pour donner une relation entre les constantes d'équilibre à température différentes. قال لك هنا هاد لا غولاسيون ديال فان توف ممكن ندخلو ليها الانتجرال باش نخرجو لا غولاسيون ما بين دو زيكيليبر، يعني دو كونستانت ديكيليبر اللي هي جوج ديال لي كابي في دو تمبيراتور لي ديفيرون. اللي هي غادي تعطي ليا لا غولاسيون إلين ديال كابي على تمبيراتور دو سور كابي تمبيراتور ان كتساوي ليا لانتيغرال من تي ان حتى تي دو ديال دلتا اش ستوندار سور ار تي كاري تي دو تي، اللي هي كتساوي ليا دلتا اش ستوندار سور ار ديال موان ان سور تي من تي ان حتى تي دو. ابليكاسيون. دابا غادي ندرسو هادشي اللي هاد لا غولاسيون ديال لو فانتوف غادي ندرسوها في لابليكاسيون. ايتود دو ليكيليبر سويفون. انا غادي نختار واحد لو سونس اللي هو سونس اونتوديرميك اللي غادي نلقى فيه دلتا اش سوبيريور ا زيرو، اللي هو في هاد لا غولاسيون غادي نختارو هو لو سونس ان. في لا بروميير كا عندي لا تمبيراتور augmente. إلا عندي لا تمبيراتور augmente implique دي سور implique la dérivée de t de t supérieure à 0. Alors d إلين ديال كابي كتساوي ليا دلتا h ستوندار سور ار تي دو تي supérieur à 0. غادي نلقاها supérieur à 0. علاش؟ حيت عندي ار كونستانت. غادي نلقى تي اوغمونت يعني بوزيتيف. غادي عندي دلتا اش ستوندار بوزيتيف، دونك وعندي تي دو تي بوزيتيف، دونك غادي نلقى كلشي supérieur à 0. امبليك إلين ديال كابي كرواسون. امبليك كابي ايتيغال اللي هي كتساوي ليا بي سي على بويسونس سي فوا بي دي على بويسونس دي سور بي ا على بويسونس ا فوا بي بي على بويسونس بي اوغمونت، يعني غادي نلقى كابي اوغمونت. امبليك بي سي على بويسونس سي فوا بي دي على بويسونس دي اوغمونت، يعني الا كانت عندي
كابي اوغمونت دونك البسط اللي غادي يكون عندي اوغمونت اللي هو هذا. في الاخر غادي نلقى ليكيليبر سو ديبلاس دون لو سونس ان. علاش؟ حيت عندي لي برودوي كيتزادوا، لا بريسيون ديال لي برودوي كيتزادوا، دونك لو سونس سو ديبلاس، ليكيليبر سو ديبلاس فيغ لو سونس ان. بالنسبه لوكا لا دوزيام كا فاش عندي لا تمبيراتور ديمينيو يعني كتنقص، الوغ دي دو تي انفيريور ا زيرو امبليك دي إلين ديال كابي اللي هي كتساوي ليا دلتا اش ستوندار سور ار تي كاري دي دو تي انفيريور ا زيرو. امبليك إلين ديال كابي ديكروسون. إلا عندي إلين ديال كابي ديكروسونس دونك البريسيون ديال لي برودوي diminue والبريسيون ديال لي رياكتيف augmente اللي هي كتعطي ليا ليكيليبر سو دي بلاس دون لو سونس دو فاش كتكون عندي لا بريسيون ديال لي رياكتيف augmente. لوا دو فاندوف اللي هي غادي ندير واحد الخلاصه شامله لهادشي اللي قلت. غادي ندرس انا في سميتو لو سونس اندوتيرميك اللي هي دلتا اش سوبيريور زيرو. عندي جوج ديال الحالات فاش كتكون عندي لا تمبيراتور اوغمونت، فاش كتكون عندي لا تمبيراتور ديمينو. بالنسبه لا تمبيراتور اوغمونت سونس سو ديبلاس فيغ لو سونس ان، ليكيليبر سو ديبلاس فيغ لو سونس ان. بالنسبة لا température diminue l'équilibre se déplace vers le sens de. في العكس فاش كيكون عندي دلتا اش انفيريور ا زيرو كنلقى في لا température augmente كنلقى لو سونس دو، وفي لا température diminue كنلقى لو سونس ان. هادشي اللي غادي ندرسو في واحد ليكزومبل. عندي هاد الرياكسيون عندي دلتا اش انفيريور ا زيرو اي température augmente. عندي دلتا اش انفيريور ا زيرو اي température augmente. Cette réaction est exothermique dans le sens 1. يعني la réaction exothermique dans le sens 1 إلا بغيت نخدم داكشي اللي قلت قبيلة غادي ناخد لو سونس اندوتيرميك اللي هو لو سونس 2. D'après la loi de Van 't Hoff سميتو le déplacement de l'équilibre dans le sens 2. يعني غادي تمشي ليا حيث عندي température augmentée عندي لو سونس اكزوثيرميك في لو سونس 1 دونك غادي ناخد لو سونس ديال اندوثيرميك اللي غادي نلقى فيه الديبلاسمون اللي هو لو سونس 2. بالنسبة للانفلونس دو لا بريسيون sur le déplacement d'équilibre à température constante. عندي هاد لا رياكسيون on a kx est égal à kp fois p à la puissance moins delta n. دونك إلين ديال kx كتساوي ليا إلين ديال kp moins delta n إلين ديال p. دونك اي دي ديال إلين ديال kx sur d de p كتساوي ليا دي ديال إلين kp sur d de p moins delta n sur p. Puisque kp ne dépend que de la température يعني مرتبطة فقط بلا température، alors d ديال إلين ديال kp sur d de p est égal à 0. يعني هي دابا راه كونستونط. علاش؟ حيت ما كتغيرش، حيت عندي تيريفي سيغ بي. يكون عندي تيريفي سيغ تي غادي تغير، وين عندي لا تمبيراتور كونستونط دونك راه حتى هي كونستونط. داكشي علاش كتساوي ليا زيرو. امبليك دي ديال إلين ديال كا اكس سيغ تي دو بي كتساوي ليا موان دلتا ان سيغ بي. ابليكاسيون سي دلتا ان سوبيريور زيرو اي بي augmente. إلا عندي دلتا ان سوبيريور زيرو اي بي augmente كنلقى دي ديال إلين ديال كا اكس كتساوي ليا موان دلتا ان سيغ بي دي دو بي انفيريور زيرو اللي هي كتعطي ليا كا اكس كتساوي ليا اكس سي على بويسونس سي اكس دي على بويسونس دي سيغ اكس على بويسونس ا فوا اكس بي على بويسونس بي ديمينو اللي هي كتعطي ليا لا فراكسيون ديال لي برودوي ديمينو لي ديال البسط اللي كاينين الفوق. دونك لا رياكسيون سو ديبلاس دون لو سونس 2. بالنسبه لوكا فاش كيكون عندي دلتا ان سوبيريور زيرو اي بي ديمينو كنلقى دي إلين ديال كا اكس كتساوي ليا موان دلتا ان سيغ بي دي دو بي سوبيريور زيرو، حيت عندي
P inférieur à P diminue donc D de P inférieur à 0 مع هاد الناقص غادي نلقى supérieur à 0 اللي هي كتعطي ليا KX supérieur augmente. إلا كان عندي KX augmente donc la réaction se déplace vers le sens 1 dans le sens 1. Loi de le Chatelier اللي هو هادشي اللي درسنا. غادي نديرو واحد الريزومي. عندي في دلتا ان سوبيريور ا زيرو كتكون عندي بي في ليطا فاش كيكون عندي بي اوغمونت كنلقى لو سونس 2 وفي ليطا فاش كيكون عندي بي ديمينو كنلقى لو سونس 1 العكس فاش كيكون عندي دلتا ان انفيريور ا زيرو. الا عندي دلتا ان انفيريور ا زيرو في بي اوغمونت كنلقى لو سونس 1 وفي بي ديمينو كنلقى لو سونس 2. بالنسبة l'influence de l'addition d'un constituant actif sur le déplacement de l'équilibre يعني فاش كنزيد واحد الرياكتيف مثلا عندي الرياكسيون في ليكيليبر ياك الى زدت مثلا ان رياكتيف ولا ان برودوي بغيت نشوف لو ديبلاسمون ديال الرياكسيون فين غادي يمشي. مثلا هاد الرياكسيون عندي à température et P constante عندي KX كتساوي ليا X C à la puissance X D à la puissance D sur X à la puissance A X B à la puissance B كتساوي ليا عندي XA كتساوي ليا NA sur N دونك غادي نعوضها داكشي علاش لقيت ان سي على sur N total à la puissance C fois etc. كنلقى ان سي à la puissance C fois n D à la puissance D sur n A à la puissance A fois n B à la puissance B fois A sur n total C plus D moins A plus B اللي هي هاد ان سي à la puissance C fois n D à la puissance D sur n A à la puissance A fois n B à la puissance B fois delta n fois n total à la puissance moins delta n حيث عندي الفوق سي بلس دي موان ا بلس بي هذا راه دلتا ان. الا طلعت ان الفوق غادي نلقى موان دلتا ان يتيكال لا كونستونط هادي راه كونستونط. دونك لوغسك دلتا ان سوبيريور ا زيرو كندرس الحاله فاش عندي دلتا ان سوبيريور او ايكال زيرو اي اون اجوت ان كونستيتيون اكتيف يعني الا زدت ا ولا بي ا الكونستيتيون اكتيف à pression et température constante, l'équilibre se déplace dans le sens de la disparition de constituants en ajoute. يعني قالوا لك إلا زدت واحد الكومبوزي سواء كان رياكتيف سواء كان برودوي فهاد لي كونديسيون اللي عطاوني اللي هي دلتا ان سوبيريور ايكال زيرو عندي لا تمبيراتور كونستانت عندي لا بريسيون كونستانت غادي نلقاه في داك لو سونس فاش كيتديسبارا يعني فاش كيتفاعل يعني فاش كيكون هو الرياكتيف. يعني الا زدت انا دي الا زدت مثلا كونستيتيون دي اللي هو في لي برودوي لو سونس دو ديبلاسمون غادي تديبلاسا في لو سونس دو فاش كيكون هذاك دي هو الرياكتيف. الا زدت ا في لو سونس ان فاش كيكون هو الرياكتيف. هادشي اللي قالوا هنا. في لو كا فاش عندي طومبيراتور اي في كونستانت عندي كا سي هي هادي عندي سي كيساوي ليا ان سي سور في غادي نعوضو اللي هي هادي ولكن نعوض ان توتال غادي نلقى دابا في توتال في اللي هي كتساوي ليا كونستانت اللي هي هاد الرياكسيون هاد كاسي كونستانت. L'addition des constituants de la réaction à température et volume constante provoque un déplacement de l'équilibre dans le sens de la diminution du constituant ajoute. قالوا لك هنا في l'addition des constituants d'un ou des constituants de la réaction يعني إلا زدت واحد شي مثلا واحد من لي كونستيتيون ولا جوج ديال لي كونستيتيون في ديك الرياكسيون ديالي في هاد لي كونديسيون اللي عطاوني اللي هو لا طومبيراتور الفوليوم
constante, غادي يلقى déplacement de l'équilibre dans le sens du diminution de la constitution en ajoute. يعني بحال داكشي اللي قلت لكم في الاول، اللي هو الا زدت مثلا constitution A غادي تكون عندي لو سونس 1. علاش؟ حيت في ديك لو سونس 1 كينقص ليا، كيكون هو الرياكتيف. الا زدت مثلا دي غادي يكون لو سونس 2. علاش؟ حيت دي كيكون الرياكتيف في لو سونس 2. عندي دابا غادي نهضر على لوا او برانسيپ دو شاتوليي، اللي هو هادشي اللي قلت. غير واحد الريزومي: si un système est en équilibre et soumis à une légère perturbation, ce système va réagir en évoluant dans le sens qui s'opposait à cette perturbation. يعني قال لك واحد السيستيم ياك في ليكيليبر، زدت ليه مثلا واحد الكومبوزي، غادي يمشي ليا في داك في سميتو، غادي في داك ليكيليبر غادي تيفوليو في داك لو سونس اللي غادي يتنقص ليا منو داك الكومبوزي ليست. هادشي اللي كاين في هاد لا لوا، هادشي اللي كاين في هاد لا لوا.